يلا هسه قيام، جلوس. شلونهم الحبابين؟ شلونهم الحلوين؟ شو احسكم بردانين تعبانين؟ لا احسكم تعبانين تعبانين. جلوس الابطال. ممتاز. هسه راح نبدا بالدرس مثل ما عودتكم كل يومية منا الى نهاية هذا الاسبوع راح تكون حكمتنا لهذا اليوم النظافة من الايمان. ليش؟ لان احنا اول مرة الجو راح يتغير وراح تصير الدنيا حارة، نريد نصير نظيفين ومرتبين وحلوين حتى الله سبحانه وتعالى هو يحبنا. عافية لان القذاره من الشيطان. فاللي اريده من عندك انه انت بالصف نظيف، بالبيت نظيف، وحتى بالشارع نظيف. ليش؟ لان حتى تكون مدينتنا وصفنا وبيتنا شبيه؟ نظيف. وعامل النظافة، عامل النظافة البلدية من تشوفه تسلم عليه وتقول له عمو انا احبك والمعلم يحبك. okay اتفقنا؟ هسه جلوس الابطال. من الابطال. تتذكرون بالدرس السابق اخذنا هذا الحرف اللي سميناه حرف ال، شايفين من اخذنا بالعلوم الثعبان او الحية من يمشي شو يسوي؟ وهذا الحرف طلعنا منه كلمات، طلعنا منه كلمات انيس وسلام وفراس. هذن الكلمات طلعناها من درسنا السابق اللي هو حرف الاس. ايش راح اسوي هسه انا؟ راح يقوم لي من يرفع ايده من يقوم من يقوم من يقوم من يقوم قوم علي عبد الحسين. انا اخلي الطالب الحباب اللي يقعد في الشي اقوم. تعال حبيبي، تتذكر درسنا السابق اللي اخذناه اللي هذا الحرف شو اسمه؟ ممتاز. زين، تقدر تقرا لي هذه الكلمة؟ زين، تقدر تقرا لي هذه الكلمة؟ تقدر تقرا هذه الكلمة؟ انا راح اختار لك وحده من ذني الثلاثة تقرا لي قراءة اعتياديه لو على الموسيقى؟ على الموسيقى. اقرا لي هاي. F E في 4 را في را في را اس راس. صفقوا له، اعطيني بوسه. ناخذ له تحية لو ما ناخذ له تحية؟ شباب ارجع. حمودي تبع عينك علي حبيبي، مصطفى حبيبي عينك عليه. هذا درسنا السابق، خب ما ناسينه. زين، تتذكرون قلنا هذا الحرف اللي يشبه البطة وما بيه نقاط شو اسمه؟ شنو؟ المقصورة. وهاي الواقفه مثل المعلم شو نسميها؟ الممدوده. هسه هاي واضحة. اليوم راح نتعرف على حرف جديد، خلنا نشوفكم وياه بالبطاقه. دقيقة. هذا حرفنا الجديد اليوم اللي راح ناخذه باو. هذا مو يشبه حرفنا القديم حرف الس، بس كم نقطة بيه؟ 3. كم نقطة بيه؟ 3. تتذكرون الصبح من تجون للدوام مو تخلون عطر ترشون عطر؟ يطلع يا صوت رش عطر رش عطر. الله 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 الله. شو ما حد رش العطر؟ ما ترش العطر ليش؟ الله مصطفى شو ما ترش العطر؟ الله شو يطلع يا حرف؟ ما نقول ايش، شو نقول؟ يطلع يا حرف، يطلع يا حرف. شو اسمه حرفنا؟ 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 تمام ممتاز. زين انا هسه عرفت هذا حرف الايش، راح اروح للوحه مال الحروف. انا هسه راح اغمض عيوني وانت دليني عليها. شو اسمه حرفنا؟ هسه ظهرك على الرحلة. بما انه عرفناه كله احنا، بعد اريد عرفناه يشبه من الرش العطر. زين شايفين هذا الرجال اللي لابس عسكري اللي يوقف شو اسمه؟ اللي يوقف بالشارع اللي يحمينا ويحميكم ويحمي بلدنا، شو اسمه هذا؟ يا حروف. ممتاز. بس الشرطي من يشوفونه يحبونه يقول انت عمو نشكرك احنا نحبك لان انت جاي تحمينا وتحمي بعد من؟ تحمي بلدنا. ممتاز. نحب الشرطي لو ما نحبه؟ عجيب، اللي تشوفوه سلم عليك ولا عمو احنا نحبك. هسه انتبه عليه، انتبه عليه. عرفنا حرفنا اللي هو حرف الإش، ذاك بدون نقاط شو اسمه علاوي؟ جيد. هسه ايش راح اسوي انا؟ راح اعرفها اذا اجت في اول الكلمة شو اسميها؟ شو اسميها في اول الكلمة؟ واذا اجت في اخر الكلمة؟ واذا اجت في وسط الكلمة؟ هسه عينك علي، راح اشر، راح اشر. باوع باوع، هاي صارت عندنا ايش اوليه، وهاي ايش اخريه، وهاي ايش وسطية. هاي نخليها وحدها لو نصادقها ويا الحروف. راح يقوم لي من يقوم لي من يقوم من يقوم من يقوم؟ علي عامر رشيد. صفقوا له، صفقوا له البطل. هذا شو يسميه؟ بطل لو مو بطل؟ صفقوا له بعد. عمود، هذا حرفنا الجديد اللي هو شو اسمه؟ ايش؟ شنو؟ شاولي. وهذه؟ شاخري. وهذه؟ شاوسطي. ايش وصل؟ راح نصادقها وي الآ وي الو وي الي. شا شا. ممتاز. شيش. مين اجتني الشو؟ ايش ولو؟ يعني اقول لك اكتب مقطع شو، ايش تكتب لي؟ شو؟ ممتاز، صفقوا له. شو راح اسوي هسه؟ راح اخلي عليه الفتحة والكسرة والضم. يقوم محمد رضا، محمد رضا ما منتبه، راح اختبره اشوفه منتبه لو ما منتبه لي، صفقوا له. منتبه لو ما منتبه؟ جيد، منتبه لو ما منتبه؟ طيب بوسه. منتبه لو ما منتبه؟ منتبه؟ عف، ها ليش؟ انت منتبه للدرس؟ منتبه لو ما منتبه؟ خل اشوفك، تعال. شو اسمه حرفنا؟ عافية؟ راح نخلي عليه الفتحة والضمة والكسرة. قبل لا تخلي عليه الفتحة والضمة والكسرة، قل جماعتك دول أصدقائك الفتحة تشبه من؟ تشبه الاثنين. تضحك شلون تضحك؟ بس هو. والكسرة تشبه من؟ تشبه الاثنين. إيه. والضمة. هسه راح نخلي على حرفنا الجديد الفتحة والكسرة والضمة. عافية. طلع منتبه، يقول ما منتبه، يريد يقوم هو، سوى روحه ما ينتبه حتى يقوم. يلا. ممتاز. صفقوا له. هسه عرفنا حرفنا الجديد وصادقناه وي الآ وي الو وي الي، وخلينا عليه الفتحة والضمة والكسرة. إذا أروح هناك بعد أقدر أقرأ لو ما أقدر؟ الكلمة المعروفة ليش أسوي لها؟ هسه ارفع ايدك لفوق. نريد ماكو أكل، ماكو شيء قلم، بيدك قلم يلهيك، أكل ما بيدك، أكل ما يريد بيدك. عافية ممتاز. هسه نزل ايدك على عندك. راح أأشر على الدرس، اريدك تنتبه لي. باب احنا مثل ما عودناكم الكلمة المنعرفه ليش نسوي لها؟ كلمة معروفة ليش اسوي لها؟ مستعدين لو ما مستعدين؟ مستعدين. نبدا لو ما نبدا؟ نبدا. كنوز الابطال؟ وياي؟ A L F A L R A شو شو صارت؟ ما اسمع صارت. الفراشي. اجل هاي الكلمة. ب ا ب ي ب دي ب دي احم. الفراش بديع. شنو معنى بديع؟ شنو معنى بديع؟ شنو معنى بديع؟ قوم يا محمد ياسر ربيع. قرينا المقطع الاول. راح نشوف محمد ياسر ربيع يقدر يقرا لنا لو ما يقرا. كلمة تعرف لها شو تسوي له؟ اتهجى. تتهجى اعتيادي وتدعي على الموسيقى. على الموسيقى لا تتهجى. ابدا. A A L L F F الف الف را را الف را شو الفراش. ممتاز، صفقوا له. نبدي المقطع الثاني من الكلمة. يلا. ب A ب D D D ب D ب D ان بديع. صارت كلها. الفراش بديع. تعال روح اكتب لي الفراش بديع. ليش الاخير؟ ليش الاخير؟ عينك وياي، عينك وياي، عينك وياي، عينك وياي. الف را الف را شو جاي يكتب صحيح لو لا؟ شوفوه. ايه صحيح صحيح. الفراش بديع. جاي يكتب تقوله شوفوا صحيح لو لا، حتى لا خطأ نصحح. بديع بديع. ممتاز. صحيح لو مو صحيح؟ صحيح. يستاهل التحية لو ما يستاهلها؟ صفقوا له حيل، صفقوا له حيل. ها بطل لو مو بطل؟ كده علي. هسه ايش راح اقوم؟ اخلي يقوم لي علي محمد فاضل. علي محمد فاضل، اكو مجموعة بطاقات قريناها من المقطع الاول، تطلع لي كلمة الفراشة. هاي سنحداها بالمقطع الاول. طلع لي كلمة الفراشة، جيبها وياك. ممتاز. هسه انت جبت هاي الكلمة، راح اعلقها هنا. تجي تقرا لي اياها. ممتاز، صفقوا له. هاك علاوي، اكتب لي كلمة الفراشة. صفقوا له. تقدر تطلع من البطاقات كلمة بديع؟ صفقوا له. ممتاز. علاوي كتب الكلمة الأولى كلمة الفراشو، هاي كلمة بديع. هاي صراحة علقها، صفقوا لعلاوي، يستاهل تحية علاوي، اعطيني بوسة علاوي بطل. هاي الكلمة الثانية راح أعلقها هنا. راح اختار واحد يقوم يتهجى لي اياه. المؤدب الحباب كرار حيدر. صفقوا الكرار. كروري. كلمة بديع وينها بالسبورة؟ ممتاز. زين، صارت هاي كلها الفراش بديع. اقرا لي هاي المقطع وهذه الكلمة وهذه الكلمة. سورة تقول. صارت كلها شنو هي؟ سورة تقول. شنو معنى سورة؟ سورة شنو معنى سورة؟ يعني سورة قال كروري اسم بنية. زين، وين كلمة بديع على السبورة؟ تهجى لي بصوت عالي. على الموسيقى اللي تهجاها لو هيك. يلا ابدأ. صارت. روح اكتب لي كلمة بديع. على كيفك. ب دي ب دي ب دي ب دي. ممتاز. وضحها ما واضحة. كرر لي اياها مرة ثانيه.